الجيش اللي يطوبنا اهلا وخلى يطوب، خلنا نشوف الزلمة ياهو دقة طبول الحرب. أردنا الطلايب انت من ريتوها، انت من ريتوها، وراح نقلبها عليكم لكن هذا من ايديكم، راح نقلبها عليكم لكن هذا من ايديكم. يعني سيفي يصير شفنا السطرة ما تنسوها، السطرة ما تنسوها، يعني سيفي يصير شفنا السطرة ما تنسوها. داعش. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا يفكر بينا. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا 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 لا, لا يفكر بينا. توها. أبد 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 ما تهمنا ملاحم، احنا بالحومة زلم، من نطق طقتنا تهدم، يعني نهجمكم هجم. أبد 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 ما تهمنا ملاحم، احنا بالحومة زلم، من نطق طقتنا تهدم، يعني نهجمكم هجم.